مرحبا. مرحبا. اسم حضرتك؟ هدى جورج. اهلا وسهلا. اهلا بيك. هدى، توقعاتك لمباراة المنتخب العراقي؟ هو لعبتها صعبة ويا فرنسا، ان شاء الله 3-0، بس اتوقع 5 ان شاء الله، ان شاء الله 3 ان شاء الله، ان شاء الله. متحمسة للمباراة؟ كلش، وان شاء الله يلعبون حلو. يا اسود الرافدين، اريد الفوز، ان شاء الله يفوزون ان شاء الله. شكرا لك. شكرا جزيلا، شكرا. مرحبا. اهلا وسهلا. اسم حضرتك؟ جورج. اهلا وسهلا. فيكي. جورج، توقعاتك لمباراة المنتخب العراقي؟ اول شيء الف مبروك، انجاز تاريخي، العراق وصل لكاس العالم. هواية منتخبات ما عم تقدر توصل لهيدا ال level يعني، فهذا لحاله انجاز تاريخي يعني بيستحق التصفيق. للاسف ظلم المنتخب العراقي بمجموعه كثير صعبة وكثير قويه، واغلب الموجودين بها مرشحين لادوار بعيده، فاليوم رح تكون مباراة كثير صعبه، بس بنتوقع يعني ان شاء الله يجيبوا اهداف، ان شاء الله يقفلوا على التعادل. شوي صعبة راح تكون، بس بنتامل فيهم خير يعني، ان شاء الله يكونوا قدها. فيا رب يا رب تعادل او نصر ولو صعب يعني، بس بنتمنى. مرحبا. مرحبا، اهلا وسهلا. شلونك؟ الحمد لله تمام. نريد نعرف من حضرتك توقعات المنتخب العراقي في هاي اللعبة. إيه، بتصور هلا okay، المنتخب الفرنسي كلش قوي وفريق عريق ومعروف، لكن حسب ما شفت المباراة الماضية ولعب الفريق العراقي كان بحاله ممتازه، بحاله رائعه، فاتوقع اذا ما عم بالغ هي تعادل، اذا ما عم بالغ، بس اللعب كان رائع جدا جدا. اذا لعبوا بنفس هاي الروح حياخذوا نتيجة حلوة اكيد. مرحبا. اهلا اسم وسهلا. حضرتك؟ غيث. غيث. غيث، توقعاتك لمباراة المنتخب العراقي؟ ان شاء الله بتمنى التعادل، بس شوي صعب التعادل، بتوقع انه 2-1 لفرنسا. نعم. إيه. شنو رأيك بالمباراة السابقة؟ كانت كتير حلوة، خصوصا اول شوط، يعني كتير تعبوا الشباب الفريق العراقي، بس للاسف خسروا، بس نحن معهم بالخسارة وبالربح. مرحبا. مرحبا. اسم حضرتك؟ أنا هبة. هبة. هبة، توقعاتك للمباراة؟ إن شاء الله نحن آمالنا كتير كبيرة بمنتخب العراق، ونحن شفنا بالمباراة الماضية الشوط الأول كيف كانوا على الأداء جدا جدا كان خارق، ونحن كتير بنتمنى يكون نفس الأداء بالمباراة الجاية، ونتمنى الفوز بنتيجة إن شاء الله حلوة لنا. شفتي الهدف اللي طبعا شفت الهدف وكان جدا رائع، نتمنى يكون المباراة الجاي الأهداف مثل هيك وأكثر إن شاء الله. ونحن صح سوريين، بس بالدم جوا نحن سوريين عراقيين إن شاء الله. ان شاء الله توقعاتك تكون حلوة. إن شاء الله يا رب الفوز لمنتخب العراق، ونحن مشجعين للدم سوريين عراقيين إن شاء الله. مرحبا. اهلا وسهلا. حضرتك؟ عمار. عمار، توقعاتك لمباراة المنتخب العراقي؟ مباراة المنتخب العراقي ان شاء الله الفوز، نتمنى انه من ايمن الحسين، يا ايمن لو سمحت سوي لنا هاتريك وجيب لنا الفوز، ونحن كشعب السوري معكم قلبا وقالبا. مرحبا. يا اهلا. اسم حضرتك؟ محمد. محمد. محمد، شنو توقعاتك لمباراة المنتخب العراقي؟ والله يعني نحن متضامنين كثير مع الفريق العراقي ومع العراق الكل، نحن سوريين تعرفي، نحن هنا بالبلد ونشوف الاجواء المونديال عنا بريال عنكاوة، وحاطين املنا على اللاعب ايمن حسين اللي حط الهدف على النرويج، فان شاء الله يعني. توقعاتك ايش قد؟ والله ان شاء الله يعني 80%، 85% ان شاء الله العراق ان شاء الله. يا اهلا وسهلا.